عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا نوسيون دو لا لوجيك. دونك كنا وصلنا الكاتريام ريزونمون، كنا شفنا ريزونمون بار كونتر اكزومبل الاول، شفنا ريزونمون ديريكت هو الريزونمون الثاني اللي كنا درنا ولا تنسميو ليه ريزونمون بار لي زامبليكاسيون سكسيسيف. درنا ريزونمون بار كونترابوزي. maintenant غنشوفوا لو ريزونمون quatrième raisonnement qu'on a raisonnement par les équivalences successives. Maintenant, cinquième raisonnement هو raisonnement par absurde. هذا الريزونمون هذا اللي جديد علينا صراحة، أول مرة غنشوفوا هذا النوع ديال الريزونمون. كاين اللي سبق ليه شافوا مثلا في ترون كومان، ولكن بواحد الطريقة نون ديكلاري، يعني سواء في الإعدادي سواء في ترون كومان. ومنتنون هذا الريزونمون par absurde كيعتمد على اون لوا لوجيك. كيف ما قلنا كاينه واحد لا بروبوزيسيون. شنو كتقول لنا هاد لا بروبوزيسيون؟ هاد لا بروبوزيسيون كتقول لنا بان هاد لا بروبوزيسيون كي لوا لوجيك. كتقول لنا الا كانت باغ اكزومبل، شوف معايا، الا كانت واحد لا بروبوزيسيون بي، الا كانت واحد لا بروبوزيسيون بي كتعطينا كيو، وفي نفس الوقت بي كتعطينا كيو بار، كتعطينا جوج حويجات اللي هما متناقضين. بي كتعطيك كيو وكتعطيك حاجه اخرى كتعطيك كيو بار. الوغ في هذه الحاله هذه شنو ممكن نستنتجو بان بي راها فولس، حيت ما كايناش شي بروبوزيسيون اللي غتعطيك كيو وغادي تعطيك العكس ديالها اللي هي كيو بار. يعني هذا بي الا عطاتنا واحد بروبوزيسيون كيو وعطاتنا كيو بار، الوغ لا بروبوزيسيون ديالنا بي راها فولس، يعني نون بي. هادشي كامل امبليك نون بي. دونك هاد لا بروبوزيسيون اللي غادي نتكلم عليها هنا تتسمى، هاد لا بروبوزيسيون هادي كلها اي توجور فري، دونك كتسمى اون بروبوزيسيون pardon, est une loi logique. C'est une proposition toujours vraie, c'est-à-dire est une loi logique. Maintenant, le raisonnement اللي غيعتمد على هذا لوا تيتسمى raisonnement par absurde. هنا كاين واحد التناقض، حيت قلنا بي الا كانت كتعطينا كيو وفي نفس الوقت بي كتعطينا كيو بار، الوغ هنا كاينه اون كونتراديكسيون. كنستنتجو بان هذا بروبوزيسيون راه فوس، حيت ميمكنش بي تكون فري. الا كانت بي فري ممكن، الا كانت بي فري نيسيسيرمون كيو، حيت كما عارفين في امبليكاسيون فاش تكون لا بروميير بروبوزيسيون فري، الثانيه نيسيسيرمون خصها تكون حتى هي فري. إذا كان بي فري حتى كيو غادي تكون فري، وهنا عاوتاني بي إلا كانت فري حتى كيو بار غتكون فري، وهادشي ميمكنش تكون كيو و كيو بار بجوجهم فري. دونك شنو كنستنتجو؟ هاد لا بروبوزيسيون ما يمكن ليها تكون إلا فوس، يعني بي بار هي اللي غتكون فري. دونك هاد لا بروبوزيسيون تي لوا لوجيك. مانتنون ناخدو اولا براتيكمون كومون اون يوتيليز هاد لو ريزونمون، كيفاش كنستعملو هاد الريزونمون، كيفاش كنخدمو به. دونك هاد الريزونمون براتيكمون كيفاش كنديرو؟ تيكون عندنا اون بروبوزيسيون كيقول لك مونطري باغ اكزومبل بي راها فري. شنو تدير نتا؟ تتسيبوزي العكس ديالها، تتسيبوزي بي راها فولس، وكتبقى غادي حتى كتعطيك واحد الحاجه اخرى، كتعطيك واحد الكونتراديكسيون، كتعطيك واحد التناقض، وكتستنتج داكشي اللي سيبوزيتي راه فوس. هادشي كيدان بطبيعه الحال حتى في يعني في الاداب وحتى في العلوم الاخرى. دونك كنفترضوا واحد النتيجه بانها خاطئه، كنبقاو غاديين الا لقينا شي تناقض كنقولوا ديك النتيجه اللي افترضناها راه ماشي خاطئه، راه صحيحه، او العكس. اذا المهم كنفترضوا العكس ديال داكشي اللي بغينا نبينو في الاول. دونك مانتنون براتيكمون بلا ما نكتبوا هادشي براتيكمون شنو غادي نديرو؟ ناخذوا دي زيكزامبل. الوغ exemple هاد النوع ديال لي كيسيون، باغ اكزومبل هاد لا كيسيون هادي سوا A B C باغ اكزومبل A B C 3 ديال لي ريال، ou bien A B C A B 2 réels A B appartenant à R tel que A plus B supérieur strict 8. Montrer que, il y a la question, montrons que, donc voilà la question, montrons que
Et ima A réponse supérieure à 4 ou B supérieur à 4. Donc voilà la proposition de Brinambino. Soit A supérieur à 4 ou là B supérieur à 4. هذه اللي بغينا نفهموها صراحة سهلة. إلا كان المجموع كبر من 8 ضروري يكون فيهم واحد كبر من 4. علاش؟ حيت صراحة الجواب ساهل، ميمكنش يكونوا بجوجهم صغار من 4. إلا كان أصغر من 4 و B صغر من 4 ميمكنش يعطونا مجموع كبر من 8. يعني هذا ساهل، هذا بروبوزيسيون حنا خدينا أمثلة ساهلين. كيفاش غادي نجاوبو؟ غنجاوبو باغ أبسورد، غادي نكتبو باغ أبسورد بهذا الريزونمون هذا باغ أبسورد. حنا بغينا نبينو أن A supérieur à 4 ou B supérieur à 4 يعني وحدة فيهم كبر من 4. باغ أبسورد غنسيبوزي العكس ديال هادشي. supposons par absurde, supposons que, ou bien supposons par absurde que, العكس ديال هادشي شنو هو لا نيغاسيون ديال هادشي؟ لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون A supérieur égale 4 كترجع pardon supérieur égale 4 كترجع A inférieur égale 4 و تترجع A B inférieur égale 4. حتى إلا بغينا نفهموها ساهلة الصراحة. A و B جوجهم كبار قطعا pardon وحدة فيهم كبار قطعا من 4 A كبر من قطعا من 4 و B كبر قطعا من 4. لا نيغاسيون ديالها هي حتى شي وحده فيهم ما كبر قطعا من 4 يعني بجوجهم صغار من او تساوي 4. وبالتالي شنو غادي نقولوا؟ باغ سور سيبوزون كو A inférieur ou égale 4 et B inférieur ou égale 4 alors A plus B ça va être inférieur 4 plus 4 donc A plus B inférieur 8. absurde absurde معاياش هادشي absurde. شنو absurde بالعربيه؟ هو التناقض او لا البرهان. هاد الريزونمون باغ absurde هو البرهان بالخلف، هو واحد الخلف او لا واحد التناقض. دونك A plus B absurde absurde avec شنو؟ avec A plus B supérieur strict 8 مع لينونسي، حيت هنا في المعطيات عطاونا A وB appartenant à R tel que A plus B supérieur strict 8. Maintenant, donc voilà, il y a un absurde, un petit bout d'eau. Il y a un absurde, donc il y a une absurdité. Absurde, en général, كتكون soit مع l'énoncé, soit مع شي حاجة في الرياضيات اللي عارفينها يعني توجور غير وحنا لقينا شي تناقض معاها. مثلا لقيتي 1 égale 3 هذه نقولوا عليها absurde. لقيتي باغ اكزومبل 6 زوجي 6 بير دونك هذه ابسورد. لقيتي شي حاجه بحال هكا من لي بريروكي اللي كنعرفو قبل ولا افيك لينونسي اللي ديكلاري في لا كيسيون. دو دونك الا لقينا ابسورد شنو كنقولوا بان راه حنا جاوبنا على السؤال ديالنا دو ا كبر من 4 او بي كبر من 4 ميمكنش يكونوا جوج صغار من 4 حيت حنا سيبوزينا هادشي صغار من 4 وما عطاناش، عطانا ا بلس بي انفيريور. صراحه هاد لا ريبونس اللي درنا هي اللي فكرنا فيها في الاول. قلنا الا كان ا بلس بي سوبيريور 8 ضروري واحد فيهم غيكون كبر من 4. علاش؟ لان ميمكنش يكونوا بجوج بيهم صغار من 4 حيت الا كانوا بجوج بيهم صغار من 4 المجموع غيعطينا صغار من 8 وهادشي ميمكنش حيت في لي دوني عطاونا ا بلس بي سوبيريور ستريكت 8. Voilà, on a terminé la question. Maintenant, on passe à un autre exemple. Le deuxième exemple, nous soit ABC appartenant à R+, ABC appartenant à R+, tel que A fois B par exemple, ou bien BC inférieur C. Strict C montrant que B inférieur racine de C ou C inférieur pardon à A ou bien AB inférieur C. Donc montrons que A inférieur racine de C ou B inférieur racine de C. نفس الشيء donc soit ABC la positive غير باش يمكن لينا نقولوا هادشي هذا. Montrons que donc A il est quel produit sera le C إذا يا إما A غادي يكون inférieur racine de C ou B inférieur strict racine de C. Donc par absurde نفس الشيء supposons que العكس ديال هادشي il est supposé العكس ديال هادشي. شنو هو العكس ديال هادشي؟ supposons que العكس ديال هادشي اللي هو A supérieur égale racine de C et
B supérieur ou égal racine de C. Supposez l'axe de l'H. Alors, A fois B, on va être supérieur racine de C fois racine de C. Je vais là, AB supérieur ou égal racine de C fois racine de C égale C. وهنا ايضا غادي نلقاو ابسيون. دونك هنا ساهل نلقاو ابسيون، خاصنا فقط نفكروا في هذا النوع ديال لي كيسيون ديال الريزونمون. خاصنا نفكروا في هذا النوع ديال الريزونمون. هذا الريزونمون بارفوا تيكون شنو الريزونمون غادي نستعمل هو اللي كيكون فيه الصعوبه. يعني الا عرفت الريزونمون اللي غنستعمل يقدر يكون الجواب ساهل. الوغ هنا ريزونمون باغ ابسيون هنا شفنا الا عطاونا دي كيسيون بحال هكا، دونك هادو نبقاو عاقلين عليهم. ثانيا ممكن نفكروا فيهم الا كان برودوي صغار من سي ضروري غيكون ا صغار من سي ولا بي صغار من سي، حتى نفس الفكره راسين دو سي بارون، حيت الا كانوا الجوهم كبار من راسين دو سي البرودوي يعطينا كبار من سي ما يعطيناش صغار من سي. دونك هنا دونك ا بي سوبيريور ايغال سي ابسيورد، هادي ابسيورد افيك ا بي انفيريور سي. هنا الا وضحنا واحد المساله، الا ربطنا هادشي بهذا اللوا لوجيك، ce qui est la relation entre la loi logique ou ce qui est pratiquement. Donc, donc A inférieur à racine de C ou B inférieur à racine de C. Maintenant, nous allons نشرحوا العلاقة بيناتهم. هذه هي B هي هادشي اللي سيبوزينا، هذه هي B هي la proposition P. Alors, إلا كانت la proposition P هي هذه، عطاتنا هاد لا بروبوزيسيون هادي كيو بار، حيت هاد لا بروبوزيسيون هادي هادي عطاتنا هاد لا بروبوزيسيون اللي عندنا في الاول، حيت اصلا توجور هادي عندنا هادي هي كيو، وعطاتنا في نفس الوقت كيو بار، عطاتنا كيو هي اللي عندنا هادي اصلا دائما عندنا في المعطيات، وعطاتنا العكس ديالها. الا كانت هادي هي كيو النيغاسيون ديالها هي هادي ا فوا بي سوبيريور غاز سي. دونك الا كانت بهاد لا بروبوزيسيون بي كتعطينا كيو وتتعطينا كيو بار، شنو غادي نستنتجو؟ غادي نستنتجو بان هاد بي فوس، يعني بي بار هي اللي فغي و بي بار هي هادي هي بي بار، غنكونو بينا بي بار هي اللي فغي. دونك فوالا لا ريلاسيون. ولكن حنا توجور اون سو دوموند seulement de répondre à la question, yani pratiquement comment faisons pour montrer une question par un raisonnement par absurde ou là un raisonnement par كما شفنا قبل كونتر اكزومبل، ولا يعني خصنا نشوفوا فقط كيفاش كنخدموا بهذا الريزونمون هذا وفوقتاش نقدروا نستعملوا الريزونمون هذا. الوغ هنا كاين واحد ليكزومبل اللي هو كلاسيك اللي خصنا نعرفوه، غنشوفوا ان شاء الله في التمارين، وغنشوفوا راسين دو 2 راسين دو 3 اينسي دو سويت. هو هاد لا كيسيون هذا اللي كنستعملوا فيه ريزونمون باغ ابسورد، اللي كاين اللي خدموا في ترون كوما ولكن بلي كيسيون كيكونوا شي شويه ديتايي. دونك هنا مونطري راسين دو 2 n'appartient pas à Q، racine de 3 n'appartient pas à Q. Alors غنشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نتكلموا على هاد لي كيسيون هادو كلاسيك، راسين دو 5 راسين دي كاع راسين دي اي عدد اللي ني با ان كاري بارفي. غادي نشوفوا ان شاء الله علاش ما كينتميش للكي، وغنذكروا شنو هي لونسومبل كي، لونسومبل ديال نومبر راسيونيل، وغادي نتكلموا على هاد لي زيكزامبل كلاسيك. حاولت هنا باش يكون الفكره سهله ما يكونش كاين شي تعقيد، ونفهموا بالضبط شنو هو الريزونمون باغ ابسورد. الوغ سي اون ريزوم هادشي اللي قلنا، ريزونمون باغ ابسورد كنبغيو نبينو واحد لا بروبوزيسيون كنسيبوزيو العكس ديالها، وكنبقاو غاديين حتى كنلقاو شي كونتراديكسيون، كنلقاو شي كونتراديكتوار وكنستنتجو بان داكشي سيبوزينا غلط، يعني داكشي اللي مطلوب منا هو لي فري. الوغ ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه، واستودعكم الله، و نتلاقاو ان شاء الله.